عايزاكي تقولي لي ايه هي الحاجه اللي مهما اكلتي فيها عمرها ما بتخلص؟ ضوافري. ضوافرك بتخلص؟ اه ما كده معلش، انت بتاكلي ضوافرك ليه؟ عشان انا بيبقى عندي توتر كده فبقعد اكل لا، فيه. دي الناس كلها بتاكلها. طب ماشي ثواني. ده مرض دي ولا ايه؟ ايه هي الحاجه اللي مهما بتاكلي فيها عمرها ما بتخلص؟ لو قعدتي 100 سنه مش بتخلص. بصي للكاميرا، عايزه الناس تشوف. لا مش عارفه. حاجه مهما بتاكلي منها او فيها عمرها ما بتخلص. مش عارفه. جبنه. الجبنه مش بتخلص؟ ليه؟ بابا بيجيب كام كيلو جبنه في البيت؟ لا بنجيب علب عادي. ما هي بتخلص. اه صح. بتخلص زي اي بيت بيخلص وبتشتري واحده جديده. ولا انتوا يعني بتستعبدوا الجبنه عندكم لا في لا البيت؟ لا ايه ده لا. ولا شكلكم بتدخلوها مره في السنه؟ والله لا. لا مش عارفه ايه الحاجه